هاي رح نبلش نعرض لكم هلا الأصناف يلي كلها بتوصل لعندكم معقمة 100%. في كتير أوقات بصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بصير في أصوات بالمفصل لأن بيكون الغضروف منشف. الحل هو ريفلكس كريم لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو ريفلكس كريم. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. ريفلكس كريم كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بيخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا كمان ريفلكس كريم ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا ريفلكس كريم لأنه طبيعي 100%. ريفلكس كريم فيكم تحصلوا عليه ب 68 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. Tummy trimmer هي آلة وحدة لتمرين المعدة، البطن، الإيدين، الصدر، الخصر، الأرداف والإجرين. فينا نستعملها على الواقف وعلى القاعد، على الأرض، نحن ومسطحين، يعني بحيلا position بتريحنا. ما بدنا أكثر من 5 ل 10 دقايق كل يوم ومنلاحظ الفرق بوقت كتير قصير. خفيفة الوزن وكتير متينة واستعمالها ولا أسهل. فيكن تحصلوا عليها ب 78 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. كلنا هلا همنا كيف بدنا نعقم اغراضنا الموجودة عنا او يلي عم نجيبهم جديد وبدنا نفوتهم على البيت. هال nano steam gun بيقدر يقوم بالمهمه على اكمل وجه وبكتير سهولة، ما قلنا الا نحط السائل المعقم بال container وندوره، بضوي ضوء النانو ومنبلش نعقم. بعقم مساحات كبيرة بوقت قصير والبخار بيتغلغل بالزوايا والفتحات لحتى ما نضل خايفين من شيء. هال nano steam gun مكفول لمدة سنة وفيكم تحصلوا عليه ب 295 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. قد ايه بنعطي الهم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخذ معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع كوب اكسبريس انحلت هالمشكلة. كوب اكسبريس هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه دجاج واللحمة. كوب اكسبريس مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا عليه ب 48 ألف ليرة. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery.